سورة التكاثر مكية. سورة التكاثر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون. ثم كلا ثم كلا سوف سوف تعلمون تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون تعلمون علم اليقين علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم لترون الجحيم. لترون الجحيم لترون الجحيم. ثم ثم لترونها لترونها عين اليقين عين اليقين. ثم ثم لتسألن لتسألن يومئذ يومئذ عن النعيم.